لؤلؤة أروع من كل اللآلئ، تتدفق بالنور من الأبد وإلى الأبد. لؤلؤة مكانها في كل قلب. بلادي قبل أن يتدفق النفط على أرض الكويت، كان صيد اللؤلؤ والأسماك والعمل الأول لأهلها. كان أسطولها الكبير يملأ البحر حيوية وعملا. وانقرضت تلك المهنة مع السنين لتترك في النفوس روح المثابرة والدأب. بروح صيد اللؤلؤ الشجاعة الصابرة نحول بلادنا إلى لؤلؤة أبدية البريق. ما زالت هنا آثار خطوات الإسكندر الأكبر تدوي أصداؤها بتاريخ طويل. إن لآلئ 5000 عام تنثر ضوءها فوق جزيرة فيلكة. جزيرة فيلكة كنز علماء الآثار والتاريخ، هي متحف مليء بآثار الحضارات القديمة الممتدة من ما بين النهرين إلى الهند. خطوات الإنسان المتحضر آثارها تمتد من العصر البرونزي. نلمس بقلوبنا ومشاعرنا كبرياء الصحراء العربية التي أرساها الرواد العظام والذين يسيرون على دربهم. منذ 28 عاما تفجر اللؤلؤ الأسود على أرض الكويت الحبيبة ليفيض بالخير والبركة، وأصبحت الكويت إحدى الدول التي يشار لها بالاهتمام والتقدير عند ذكر النفط، إذ أنها من أكبر الدول المصدرة للنفط في العالم.
ولم تبخل القيادة الرشيدة بأي جهد في سبيل تصنيع النفط، حتى أنها أنشأت أول مصفاة هيدروجينية لأن النهضة الحديثة مدينة للنفط، كان لابد للقيادة الحكيمة أن تضلل الثروة النفطية بكامل السيطرة الوطنية لتعود الحقوق إلى أهلها، وليستمر النفط درع العرب الواقي.
الحضارة هي أيضا الاهتمام بالإنسان، فقد دعمت الكويت الألعاب الرياضية بكافة أنواعها مع الاحتفاظ بالرياضات العربية القديمة. ولم تنس البلاد فئة من أبنائها، فقدوا نعمة ممارسة قواهم الطبيعية، فقدمت للمعوقين رعاية بلا حدود. وهكذا أصبحت الكويت من الدول الرائدة في رعاية المعوقين. ينبض قلب الكويت بالفن، وتمنح الفن العربي وجها مشرقا قادرا على العطاء، لتتألق حركة فنية تسابق الزمن إلى قلب الحضارة. بقلوبهم، بصدورهم، بدمائهم يدافع أبطالنا عن بلادهم. يا حمد لنا الله يا حمد.
لنا الله يا حميت لنا الله الله ويصولك ويدم عليك النعم ويدم عليك النعم اسمك بين البلدين بين البلدين بين البلدين الله يحرسك ويحميك من العين يحميك من العين يحميك من العين يا زين اسمك بين البلدين بين البلدين بين البلدين الله يحرسك ويحميك من العين يحميك من العين يحميك من العين يا صيت مذكور بالخير ما زال بالخير ما زال يشعل من نور من عبر الأجيال من عبر الأجيال يا صيت مذكور بالخير ما زال بالخير ما زال يشعل من نور من عبر الأجيال من عبر الأجيال يحميك لنا الله يحميك لنا الله يحميك لنا الله الله ويصونك ويدم عليك النعم ويدم عليك النعم عزنا يا احلى اسم في قلوبنا يا كويت عزت عزنا يا احلى اسم في قلوبنا اسمك بنات قادنا فعلك نشيد اولادنا اسمك بنات قادنا فعلك نشيد اولادنا كويت عزت عزنا يا احلى اسم في قلوبنا يا كويت عزت عزنا يا احلى اسم في قلوبنا اسمك بنات دادنا وعدك نشيد اولادنا اسمك بنات دادنا وعدك نشيد اولادنا يحميك لنا الله يحميك لنا الله الله ويصونك ويدم عليك النعم ويدم عليك النعم نعم نحبك يا بلادي نعم نحبك يا وطني وتحية حب ووفاء من الكويت إلى العرب جميعا في كل مكان في عيدها الوطني 15
Thank you.